ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم مش نعملوا recette سهلة مهله تيك تاك في ساعة ما تطيب وما تاخذناش برشا من وقتنا. مرقه جلبانه. هيا بينا. اول حاجة باش ناخذ شطر بصل نقطعها مليح مليح، نحطهم في الكاسرول مع شوية زيت، من بعد نخلط عليها الدجاج نتاعنا، نزيد عليهم زوز سنون ثوم، من بعد نزيد عليهم الجلبانه ونخليهم يتقلاو. من بعد نخلط عليهم غرفة ونص tomate concentrée، نخليها تتقلى مليح مليح بالباهي بالباهي، ومن بعديك نزيد مغرفة ملح، شوية فلفل أكحل وشوية تونة بالكل بسباس، نخلي هذا الكل يتقلى مع بعضه، ومن بعديك نزيد عليهم مغرفة ونص فلفل زينة. من بعد كي يتقلاو مليح مليح نزيد عليهم الماء السخون نتاعي ونخليهم يغليو. من بعد ما عملوا غلوة باهية نزيد نخلط عليهم البطاطا اللي déjà قطعتها ونظفتها، من بعد لين تقر زيتها. من بعد شوفي قرت زيتها نحط عليه قرينات فلفل اللي هما déjà باش يسيبونا البنه نتاعهم، وهكا نكونوا تحصلنا على مرقه جلبان تيك تاك فيسع فيسع سهلة وجات بنينه تهبل. شوفوا لي امانك البنه وكقرين الفلفل اللي déjà زايد فيها شطر. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم، وان شاء الله في recette اخرى، و bye bye.